صارت انت وابوك، قتلتي روحك علي. ليش عيني قتلت روحي؟ سويت لك؟ نسيتي يوميا مسويت لي سحر، تاخذ لو شعرايه لو اظافير لو القمصان. هاي انا شو تقول؟ امهات السحوره علينا يمه، ايش قد يفيكن النسوان يمه، خصوصا قبل الزواج. كل واحدة رجل على رجل، والله اني ما افكر بالزواج. هي يصير عمرها 18 سنه، كل سبت بالكاظم، ربي بتزوجني ربي. هاي انا شو تقول؟ الشاقة وياك. ادري الشاقة وياي. اخيرا تزوجنا حياتي. الله. لا، راح يصيرون عندنا جهال جهال. شنو جهال جهال؟ جهال جهال. مو اسمهم جهال. ها. اسمهم اطفال. انواي. هيجي اطفال. زين، اذا بنيه شو يسمونها؟ طفله. تفله؟ انا تجيني تفله مو عيب عليك؟ اروح لامي، يمه جتني تفله، راس الحجية تفو عليك يا عمي. شو تقول؟ مو طفله. ها. طفله طفله. طفله جاهله. اي بنيه. لا با، اقول لك انا ما اريد بنات من ليش عيني ما تريد بنات؟ ولا بنيه، كلها ولد. ليش؟ اريد 11 ولد حتى اسوي فريق واغلب الارجنتين. اي ما يصير كلها ولد ولد، لازم بنات. نعم صحيح، اذا انا ما اخلف بنيه، ذاك ما يخلف بنيه، هذا ما يخلف بنيه، ادري العالم وين تروح؟ الصادق طليان ما سردفتيهم الراوسها ولد وولد. يلا ولد، بس انا اسمي. الله، اساميكم حلوه، شو تسمينه حياتي؟ اسمي اوس. هذا مو عندي بالقريه. شنو مو قبل وفاته؟ لا بابا، القرية صعبه، خشنه، الحياة تعبه هناك. اسمع، خل اقول لك شو تقول حتى يسموك ابو اوس. انا راح ابدل اسمي من ورا اوس. صدق؟ شو تسمي؟ انعام. وابنك؟ اصبع. شو يسموك؟ انعام ابو نصبي وامه شحاطه الشوقويه. انا يم الشاقة وياك. لا، اريد اسم خشن خشن حياتي. شلون يعني؟ يعني مثلا خريبط، حلو الموسيقى دي. يلا خريبط. الله، ويكبر ابن خريبط. الله. اول ما يجي نروح اللقحه مال الجهال. اي لازم نلقحها. اي، هذا يطلع بالتلفزيون، عزيزي لقحوا جهالكم، ترى الما يلقح جهالة يصيرون هيجي. اول ما يلقح، الله، يكبر ابني. الله. ويروح للمدرسة. الله. وياخذون عندنا 150 الف جذب الجيد. شكو بيها؟ مو زنقين وعندك فلوس هواي، اعطيهم 150. والله انا زنقين، العالم منين يجيب؟ الله، يكبر خريبط، يروح للكلية، يتخرج من الكلية، يتعين موظف راتبه 3200.